Аллахьэу гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ыцӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، نبدأ الآن بدرس جديد، ولكن الحرف ما هو جديد، الحرف نفس الحروف في الدرسين السابقين. نظرا لأهمية هالحرفين كتروا لهم دروسنا شوية. هو الحرف جو وجو، جو وجو. حرف الج لما بيجي بعده حرف الواوين، أحد الواوين، قلنا بيلتفظ جو. جو قلب، جو سابقة مع إلى جانب، بيجي كلمة جوس، جوت، جوث إلى آخره. إذن ج و أو بصير جو، ج و بصير جو، جو، جو. على اليسار في صورة نشبجو، نشبجو، ناشا يقال للجبس والبطيخ والخيار، والخيار. نصغوج، نصبج إلى آخره. نصبج معناته ناشا، بج مع بج لحالة معناته جربان، يعني بج جربان. الخيار بالقفقاس فعلا مثل الجربان، ظهره يعني ما ملس مثل عنا هون، طالع نازل، بيقولوا نص بج، نص بج، أي الثمرة الجربانة مثل ما بتقول، لأنه ظهره طالع نازل مثل ما قلت. نص بج إذا خيار، نص بج. جبسة، بنجي على اليمين، جبسة. جبسة معناته قريب، من الأقرباء، من الأرحام، صديق عزيز جدا، يعني بهالمعنى الحلو هذا جبسة. جبسة إذن صديق أو قريب، ذو رحم. جوجون إبريق نحاسي، رقبته طويلة لفوق شوي. بالشركسي هدول الشراكس بيحوا هالنوع من الأباريق، بيقولوا له جوجون، جوجون، جوجون. أما الإبريق اللي ما له هذا الإبريق للشرب على فكرة. أما في إبريق تاني رقبته قصر اسمه، بيقولوا له قبغان، بيقولوا له قمغان، ولكن الأضبط كما أرى بيقولوا له قب غوان، قب غوان، قبر أو ونتي. قبغان مفدو بسقيتو أش فدو زراعة حاجو أدي خمية أشتغل. إذن جوجون، جوجون الإبريق اللي للشرب. جوشباق، جوشباق، جوشباق اسم بنت، اسم بنت. جوش، جوش يعني جوش أو جواشة بصير مثل ما أن زوجة الأمير. باقة معناته الأنف الأفطس اللي هيك أنفه شوي. جوشباق بيسموا هيك البنات الصغار، جوشباق كان يسموه. كمان جوشسم، جوشسم كمان بيسموا للبنات جوشسم. جوشباقة جوجونية، جوشباقة البنت اللي اسمها جوشباقة، جوجون إبريق نحاسي، ي تملك، ي تملك، لحالة، الهمزة لحالة، معناته يد ومعناته ملك. ي تملك، تملك، ي تملك. جوشباقة جوجونية، جوشباقة جوجونية. جوشباقة البنت عندها إبريق، بالصورة مبين. جوجونم، جوجون إبريق، جوجونم في الإبريق، بالإبريق. بس مي يت، في مي يت يوجد فيها، يت يوجد فيها، في شيء، في وعاء يت. جوجونم بسيت، جوجونم بسيت. بالإبريق في مي، بالإبريق في مي. تحت في عنوان خترجخر. خاتا بستان، خاتا بستان. رجخر بالبستان، يعني الماء، يعني ما يستخرج من البستان. خترجخر، خترجخر معناته الخضار، الخضار. خترجخر الخضار. خاتم قيشخرر اللي بيستخرج، اللي بيطلع من الذي ينبت في البساتين مثل ما بتقول في الحقول. خاتا رجخر، خاتا رجخر الخضار، الخضار، خترجخر. النص عم بيقول قب قرع قباسق ملفوف نصبق خيار بوميدور بندورة مخر تخاتا قدجخ. إذن هذا القب القرع والقباسق الملفوف النصبق الخيار بوميدور البندورة مخر، هؤلاء تخاتا في بستاننا قدجخ يخرجون أو يستنبتون أو ينبتون فيها. قدجخ يخرجون من البستان، من عن الخضار، من البساتين. إذن من عيد من أول قب قباسق نصبق بوميدور مخر تخاتا قدجخ، مخر تخاتا قدجخ. هلون عم بينبتوا في بستاننا. قبسة نصبقر يجاس. قبسة اسم البنت كمان، قبسة. قبسة اسم كتير حلو. قبسة يعني قريب مثل ما قلنا. نصبق خيار، نصبقر الخيار، المفعول به هون يجاس، ي ضمير ملكي الشخص الثالث المفرد، جاس يحب أو تحب. إذن قبسة البنت اللي اسمها قبسة نصبقر يجاس تحب الخيار، تحب الخيار. قبسة نصبقر يجاس. قسمة، طبعا قسمة اسم البنت هذا. يجاسر، يجاسر اللي بتحبها، تحبه، تحبها بمدور البندورة. قسمة بتحب البندورة. قسمة يجاسر بوميدور، بوميدور. قسمة يجاسر بوميدور. س أنا، أنا س أنا. نصبقوي الخيار والياء هنا واو العطف، نصبقوي أو بمعنى أيضا كان نصبقوي بمدوري الخيار والبندورة سجاس. أنا أحب البندورة والخيار. س نصبقوي بوميدوري سجاس. أنا أحب الخيار والبندورة. هون في سؤال تحت. سدا خاتم قداج خرر. سدا، سد إلا ما. سدا ماذا؟ ما الذي؟ خاتم بالبستان قداج خرر يعني ينبت أو يستخرج أو يخرج أو يستنبت من البستان. سدا خاتم قداج خرر. يعني هون عم بيسأل. طبعا نحن بدنا نقول قب، قباسق، نصبق، بمدور، Ахэр арых хатэм къыдакӏэхэрэр. Ахэр арых хатэм къыдакӏэхэрэр. بنعيد الدرس كمان بسرعة شوي، معلش. Гу, гу. Гу، قلب، гу لحالها ما في، ولكن سابقة بصير إلى جانب. гос، гуэл، гуэт. Нэщӏэбэгу، нэщӏэбэгу، خيار. Нэщӏэбэгу، خيار. Нэщӏэбэгу، خيار. Бэгу لحالها جربان، أجرب يعني. بق أجرب أو جربان. نشبق يعني هذا الثمرة الجربانة، مثل ما تقول نشبق. قبسة، قبسة قريب أو اسم علم، يصير قريب من يعني قريب من الرحم أو اسم علم. جوجون إبريق للشرب، إبريق لماء الشرب، جوجون. جوشباق، جوشباق اسم بنت، جوشسم اسم بنت أيضا. أسامي حلوة، حلوة كتير. جوشباق جوجوني، البنت اللي اسمها جوشباق عندها إبريق، جوجوني لديها، تملك إبريق. جوجونمبسيت، الأم اللي بعد الجوجون صار بال في جوجونم. طبعا الميم هذا اسم مفعول أو مجرور. بسيت في مي، بسيت في مي، يت في مي. ХэтэрыкӀхэр хатэм къикӀыхэрэр арых. ХэтэрыкӀэр хатэм къикӀыхэрэр арых. ХэтэрыкӀхэр الخضار، الخضار. طبعا هون ذاكرين قسم من الخضار، في خضار أنواع كثيرة، أو كاتب ذاكرين هالأسماء هون. ХэтэрыкӀхэр الخضار. Къэб، قرع، къэбаскъ، ملفوف، нэщӏэбэгу، خيار، помидор، بندورة. Мыхэр тихатэ къыдэкӏых. هؤلاء ينبتون في بستاننا. أيوة، أو يستخرجون كخضار في بستاننا. Гупсэ нэщӏэбэгур икӏас. Гупсэ، اسم البنت Гупсэ، нэщӏэбэгур الخيار، هي تحب. Гупсэ нэщӏэбэгур икӏас، Гупсэ تحب الخيار. Гуэщсымэ، أيضا البنت، Гуэщсымэ икӏасэр помидор. التي تحب Гуэщсымэ البندورة. Гуэщсымэ икӏасэр помидор. Гуэщсымэ، التي تحب Гуэщсымэ البندورة. Сэ، أنا، нэщӏэбэгуи الخيار وبوميدوري والبندورة сикӏасэх، أحبهم. Си، أنا، أنا خاصتي، кӏасэ حب، أحبه. والخي للجمع، لأنه بندورة وخيار صار جمع، مثنى ما في مثنى وبيصير مفرد أو جمع. Сикӏасэх، أنا أحبهم. Сыда хатэм къыдакӏэхэрэр? Сыда؟ ما الذي يستنبت أو يخرج من البستان؟ Сыда хатэм къыдакӏэхэрэр؟ يعني شو اللي بيستنبتوا بالبساتين؟ شو اللي بيطلعوا؟ طبعا إذا الجواب хатэм къыдакӏэхэрэр къэб, къэбаскъэ, нэщӏэбэгу, помидор, ахэр ары хатэм къыдакӏэхэрэр. أعزائي الطلاب، النص الدرس خلصنا، الآن ننتقل إلى الكلمات. الكلمات: نشبق خيار، نشبق خيار، نشبق خيار. قبسة قريب ذو رحم أو اسم علم، اسم علم. قبسة قريب ذو رحم أو اسم علم. جوجون إبريق نحاسي مستعمل في قفقاسيا. جوجون، جوجون لا لا أو بيستعمل للشرب جوجون. خترج أخر، خترج خر، خترج خر، الخضار. خاتم قارج خر رارخ، خاتم قارج خر رارخ، خترج خر زفاء خر الخضار، الخضار. عرب بدجة الخضار، خترج خر. قب قرع، قب قرع. قباسق، قباسق ملفوف. قب قرع، قب قرع. قباسق ملفوف، قباسق ملفوف. بوميدور بندورة، بوميدور بندورة، بوميدور بندورة. قدجأخ ينبتون، ينبتون. قدجأخ ينبتون، طبعا في أكيد ينبتون قدجأخ في، لأن الدال هون يدل على حصول الشيء في مكان، في مكان معين. قدجأخ ينبتون. إذا من عيد كمان من أول. نشبق خيار، نشبق خيار، نشبق خيار. قبسة قريب ذو رحم أو كمان اسم علم. وقون، وقون إبريق طويل، وقون إبريق طويل. خترجخر الخضار، خترجخر الخضار، خترجخر الخضار. قب قرع، قب قرع. قباسق ملفوف. لاحظوا الشبه ما بين قب وقباسق. أيوة، الأربع حروف الأولى مثل بعض، بعدين بيمتوا لأن أشكالهم كمان بيختلفوا. قباسق ملفوف. باميدور بندورة، باميدور بندورة، باميدور بندورة. قدجأخ، قدجأخ ينبتون في، قدجأخ ينبتون في، قدجأخ ينبتون في. أعزائي الطلاب، ننتقل الآن إلى درس القواعد. درس القواعد، العناوين اللي بدأ تجي معنا بها الدرس هو من صلب القواعد، من مكونات الرئيسية في قواعد اللغة الشركسية. أرجو الانتباه، لأنه هلأ بدنا ناخذ مجرد فقط العناوين، بعدين هالعناوين بنشرحهم كل درس لحاله. باللغة العربية بنقول يقسم كلمات اللغة العربية إلى ثلاثة أقسام: الاسم والفعل والحرف. خارج هالثلاثة ما في باللغة، يعني ماتت اسم فعل وحرف. وين ما في كلمة عربية موجودة خارج هالثلاث أسماء. باللغة الشركسية الوضع يختلف قليلا، يعني وحتى تقسيمات الأسماء والأفعال فيهم اختلاف بسيط، ولكن ما هو عسير راح نشرحها ونشرحها ونشرح لحتى شو اسمه. نحن عندنا الاسم، الاسم هو أسماء الأشياء، هو أسماء الأشياء، أسماء المخلوقات، أسماء الموجودات باللغة الشركسية. مثلا بقوكر، بقوكر، الأسماء الأشياء هدول اسمهم قواصكر، أسماء الأشياء بقواصكر. طبعا إنسان من الأشياء في اللغة الشركسية، الأشياء تأتي بمعنى المكونات، المخلوقات، الكائنات، بهالشكل هذا. إذن أسماء الأشياء بقواصكر، بقواصكر، بقوة شيء، صخر الأسماء، بقواصكر الأسماء الأشياء، بقواصكر أسماء الأشياء. مثلا قابزة، خبخة، بسخوة، يعني تخل، مقاو، بسخوة، تشغ، هدول أسماء. لجاقوة كمان اسم. أها. ثانيا في الكلمات الثانية شعب، خبخة، نف، ثاغ، تدل على أشكال الأشياء أو صفات الأشياء. هدول اسمهم بلسفاصخر، بلسفاصخر، بلسفاصخر الصفات، بلسفة الشبه أو الصفة، بلسفاصخر. ثالثا الكلمات التالية: يقرأ، يجه، جالس، شس، ينبت، قجأ، يدل على ما يفعل الأشياء، ما تفعل الأشياء، حتى الإنسان، حتى الإنسان بما في، قلنا نحن الإنسان يعتبره شيء في اللغة الشركسية، فتسمى الأفعال. الأفعال، معلش، الكتاب من الشراكس بيسموه كلمة روسية قلاقلكر، لا، نحن في كلمة شركسية شبقكر، شبقكر، شبقكر فعل، شبقكر فعل. رابعا الكلمات الثانية: ز، ط، ش، يا شانر، يا بلانر، ش، بش، ش، مين، منش، يا شانر، يا بلانر. هدول بيدلوا على أعداد الأشياء، أعداد الأشياء. وكما قلنا الإنسان من الأشياء كمان، بيعتبروه، اسمه شاغة، عدد، شغاصخر أسماء الأعداد، شغاصخر أسماء الأعداد. إذن هدول الأربعة، العناوين الأربعة هن اللي بدنا ناخذهم من هول شي 20 أو أكثر من الدروس. أولا الأسماء، الصفات، الأفعال، أسماء الأعداد. الأسماء بقواصخر، الصفات بتسوخر، بتسواصخر أو بتسوخر، الأفعال سبقخر. بعدين في أسماء الأعداد بشغاصخر. هدول الأربع أشياء، الأسماء والصفات والأفعال، أسماء الأعداد، هن بدنا ناخذ على مدى شي 20، 25 درس، الدروس القادمة. أرجو أن الأسماء الرئيسية، معلش ولو صعبة، تكتبون وتحفظون، تكتبون وتحفظون. هن بعيدا قواصخر، بقوة معناته شيء، قواص أسماء الأشياء. بتسوخر، بتسواصخر أسماء الصفات أو الصفات، بتسوخر أو بتسواصخر. بعدين بيجي سبقخر، سبقخر أو الأفعال، قلاقلكر، سبقخر، مادة، ماتخ، سبقخ. بعدين بيجي بشغاصخر أسماء الأعداد، بشغاصخر أسماء الأعداد. هدول العناوين الأربعة أعزائي الطلاب، هدول هن اللي بدنا نشتغل فيهم، بال20، 25 درس، الدروس القادمة. إذا بنعيد بسرعة: قواصخر الأسماء، بتسواصخر أسماء الصفات، بقواصخر، سبقخر الأفعال، سبقخر الأفعال، شغات سكر، أسماء الأعداد. من هون بنكون خلصنا درس القواعد، وفي الدرس القادم سنشرح كمان هالعناوين مرة تانية مشان تحفظوهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.